السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جينا لكم فيديو جديد على قناتكم، قناة الاختراع العراقية. اليوم جيناكم الحلقة الثانية من لعبة من الأشهر، واليوم لازم ندخل بال score 12، لازم. الحلقة اللي راحت ما دخلنا. يلا هذا لو هاي أكيد هذا أقل 3 مليون. هاي مديرة اليوتيوب يمكن، لأن وراها يوتيوب أو ما أدري، بس أكيد أزيد، أزيد. يلا هاي وهاي، هاي أقل، أكيد هاي أقل، يبحثون عليها الناس. هاي لو هاي، قول هاي أكثر. yes هاي أكثر. هاي أكيد هاي مليكة ما أدري. no كنا ال score 4 اللي عندي. هاي وهاي، هذا هاي اللي أكيد هذا من أشهر من المدينة. هاي ما أدري، هذا أكثر. هذا المغني وهذا اللاعب، أكيد اللاعب. لا لا غلطت، score 2. اليوم لازم نوصل ل score 12. هذا وهاي أكيد هاي شركة مليون. هذا لا ما توصلون قدهم، لا ايه صح مليون نفس العدد. هاي وعمليات مال قلب، أكيد عمليات مال قلب قليل بالآلاف أنا شايفتها لكن لا. هذا لو هذا الجهاز، أكيد هذا الجهاز أكثر، صح. هذا الجهاز وهاي، أكيد هاي أكثر لو أقل، أكثر. خلينا نشوف، وصلنا ل score 5، ما نريد نغلط. هذا لو هذا، هذا أكيد أكثر، لا غلط. طبعا من أشهر لعبة عالمية هاي الكواكب. لو هاي أكيد هذا أقل من الكواكب بهواي. هذا لو هذا الفيلم لو ديناصور، ما أدري فيلم ما ديناصور يمكننا، أكيد هنقول هذا أكثر. و yes babe هذا أكثر. هذا لو هذا والبايسكل، أكيد هذا أقل، نفس العدد. هاي لو هاي، أكيد هاي أكثر، لا. شوف هذه، طبعا هذا لو هذا، هاي آخر محاولة، إذا ما وصلنا ما وصلنا. هذا لو هذا، هذا الفيلم أكثر، لا هاي آخر محاولة. هذا لو هذا، هذا لو هذا، أكيد هذا أقل، لا. و yep هذا كان كل الحلقة، ولا تنسون ال like، subscribe، تشتركون بالقناة، تعلقون، أهم شي تعليقاتكم ودعمكم إلي. راح أحط الرابط مال يوتيوب مال تويتر بالوصف، تويتر ما تتواصلوا وياي إذا تريدون. و yep هذا كان كل الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.